السلام عليكم شباب، معاكم حياوي من قناة BE. اليوم جيناكم بحلقة جديدة يا حبايب. اليوم كيف راح تحصل على صناديق او بطاقات اسطورية، صناديق سحرية او بطاقات اسطورية. هاي اذا انت تبغى فاتح اي شيء، يعني ما استخدمت هاي الطريقة وجاني اللي قاذف اللهب اسطوري، وان شاء الله تنجح عندكم. ترى انا اسف على التعليق اذا الفيديو يعلق، وان شاء الله نبدي. اول شي يطبقون على المساعدة والدعم، ثاني شي تدوسون على البطاقات والصناديق، وثالثا تختارون اي من الاختيارات وتدوسون عليها. شوف وصلت انت لهنا، ايش راح تدوس؟ تدوس لا، دوس لا، عرفت؟ تدوس لا، دوس اتصل بنا، وراح يطلع لك هنا الوصف والحساب والمرة راح تسوي. وانا كتبوا هاي على كتبتها انا لكم على مود تجيكم البطاقات الاسطورية. ان شاء الله انتم تكتبونها بورقة وتكتبونها عندكم، لكي يصل لكم بطاقات اسطورية. وشباب لا تنسون اللايك والاشتراك بالمقطع لكي استمر بنشر في قناتي. لايك واشتراك وثمان لا.